قريوش في الكوشة، راني عارفه ما تعرفوش. يا ودي يجي طري وبنين وشباب بلا زيت علينا. Bon، هذه ماهيش وصفه جديده، mais tant que l'occasion و la crise راهي نتاع الزيت. هذه la recette كانت عندي في ال blog، درتها déjà en 2017 واليوم صورت لكم فيديو. وبمناسبة رمضان الكريم بزاف ناس يقدموه مع لاتاي. نديرو bien sûr وصفات اقتصاديه، هذا هو الغرض نتاعنا. واللي يحبوا الوصفات المكتوبة يدخلوا le lien في ال profil تاعي الفوق، تروحوا directement ال blog، ديروا recherche، تصيبوا الوصفات اللي تحبوها. نبداو بسم الله في الوصفة تاعنا. نديرو 4 كيسان فرينه، مغرفه صغيرة نتاع خميره تاع الخبز، قريصه تاع الملح، و paquet تاع خميره تاع الحلويات. نزيدو حبه تاع البيض ومغرفه تاع ماكله خل. الكاس اللي كيلنا به الفرينة نديرو 3/4 زبده، ما تكونش ذايبه، انا درت زبدة وسمن. ونكملوا نعمروه بربع كاس زيت. نخلطوا هادو من المكونات كامل مليح حتى تولي الفرينة ما تبانش. ونحكموا نص كاس نخلطوا بين الماء والماء زهر، ونقعدوا بشوية نضيفوا فيه حتى نتحصلوا على عجينه طرية وماشي يابسة. الماء هذاك ما تحطيش على جهة بالك الفرينة ما تشربش، هو بحساب راهو سوا سوا. نليمو مليح العجينة ونخلوها تريح نص ساعة. كي تريح العجينة تاعنا نولوا ليها نقسموها على زوج. حليها بالحلال، حليها رقيقه ما تخليهاش خشينه، وما ديري لها فرينه لا من الفوق لا من التحت، تنحل وما تلصقش. قطعي حبيبات تاعك تاع القريوش، ما ديريهمش كبار بزاف، ستفيهم في السنيوه تاعك تاع الكوشة. كي تكملي كامل خليهم يريحوا ربع ساعة. سخني ال four نتاعك على 180 كيما طيبي صابلي كيف كيف، ومن بعد دخليهم يطيبوا. لكن الكوشة تاعك تشعل من الفوق ومن تحت شعلي كيف كيف، ولا كانت تشعل من تحت وحدها من الفوق وحدها، كي يبداو يحمروا الحرف من تحت هذاك الوقت طفي وشعلي من الفوق. انتي و la couleur اللي تحبيهم محمرين على هكا زيدي لهم. نعسلوهم هما سخونين، عسيله يكون فيها شوية مزهر، وتقدميهم لهم. والله العظيم ما يعرفوه بلي طيب. تجربوا ترجعوا يعجبكم les commentaires، بارطاجيو la recette. هذه l'occasion الناس دركا نقصوا الزيت وناكلوا حاجة صحية. ان شاء الله كنت ظريفة خفيفة عليكم، ونقول لكم في امان الله.